أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واو زبر و با زبر با عين ثا زبر عث نون ألف زبر نا وبعثنا ميم نون زير من ها پیش هو ميم ثا پیش مس وبعثنا منه مس نون يا زبر ني عين زبر ع شين زبر شا را زبر را عشرة منه مثني عشرة نون زبرنا قاف يا زرقي بالف دو زبر بن نقيبا واو زبر و قاف الف زبر قا لام لام زبر لل لام خڑا زبر لا حافش هو وقال الله همزة نون زير إن نون يا زير ني إني ميم زبر ما عين زبر ع كاب من بشكم معكم لام زبر لا همزة نون زير إن لا إن همزة زبر أ قاب ميم زبر قم تابشتو ميم صوت بيش مس لئن أقمتمس صوت زبر صا لام خلا زبر لا تا زبر تا صلاة واو زبر و همزة خلا زبر آ تايا زبر تي و آتي تابشتو ميم زا بيش مز و آتيتو مز زا زبر زا كاب خلا زبر كا تا زبر تا و آتيتم الزكاة واو زبر و همزة خلا زبر آ ميم نون زبر من تا ميم بشتم و آمنتم با زير بي را پیش رو سين پیش سو لام يا زير لي برسولي واو زبر و عين زا زبر عز زارا زبر زر وعزر تا پیشتو ميم واو پیش مو حامim پیش هم وعزرتموهم واو زبر و حمزة قاف زبر أق را زوا زبر رض تا پیشتو ميم لام پیش مل وأقرضتمل لام خڑا زبر لا ها زبر ها وأقرضتم الله قاف را زبر قر ضاد ألف دو زبر ظن قر ظن حا زبر حا سين زبر سا حسا نون لام زبر نل حسنل لام زبر لا همزة پیش او لا او كاف زبر كف فازر في را نون زبر رن نون زبرنا حسنل لا أكفرن عين نون زبر عن كاب من پیشكم عنكم سين يا زبر سي يا زري سي همزة خلا زبر آ تازير تي كاب من پیشكم سيئاتكم واو زبر و لام زبر لا همزة دال پیش اد ولا اد خازر خي لام نون زبر لن نون زبرنا كاب من پیشكم ولا اد خلنكم جيم نون زبر جن نون خلا زبر نا تا دو زير تين جناتين تا جيم زبر تج رايا زري تجري ميم نون زر من تا حا زبر تح تا زر تي حلام زبر هل من تحت هل همزة نون زبر أن ها خلا زبر ها را بشرو أنهارو فا زبر فا ميم نون زبر من فمن كاف زبر كا فا زبر فا را زبر را فمن كفر باعين زبر باع دال زبر دا بعد ذال خڑا زبر ذا لام زير لي كاف زبر كا ذلك ميم نون زير من كاف من بشكم منكم فا زبر فا قاف دال زبر قد فقد ضاد لام زبر ظل لام زبر لا فقد ظل سين زبر سا واو ألف مد زبر وا همزة سين زبر أس فقد ظل
سواء سين زبرسا بايا زربي لام زرلي سبيلي أجاد فقد ضل سواء السبيل. ये ताइजे अब पढ़ते हैं रवा। وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.